السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم متابعينا الأوفياء، متابعين قناة أثاث ثقة. خوتنا le solde تاع les chambres à coucher مازال متواصل خوتي في محل أثاث ثقة. الله يبارك، راكم تجوا لينا بأعداد غفيرة ورانا هنا خوتنا باش نلبيو كامل حاجياتكم. شوفوا الله يبارك، شحال دابا بدينا ال solde، عندنا 2 jours ولا 3 jours مازال كاين الخير. وجيت باش نذكركم خوتي بلي مازال كاين الخير، بصح ما بقاش بزاف خوتنا، ما بقاش بزاف. هاي لكم la chambre à coucher modèle sirène في ال quatre portes. نبداو بهذا القنبله، الله يبارك، هذا la chambre بزاف هايلة اللي فيها deux portes ouvrantes، deux portes coulissantes. في عندكم la coiffeuse تاعها، هاي ليك خوتي، هذه هي la coiffeuse تاعها، وهم les deux tables de nuit تاعها خوتنا، وهاو le lit، la tête de lit هذه هي تاعها. السعر تاعها كانت 16 800 خوتنا، كانت 16 مليون 800، حاليا راهي شحال راهي ب 12 مليون 800، 12 800 برك، ب 12 800 برك. نزيدو خوتي نروحو la chambre à coucher modèle trône في ال trois portes. هاي لكم ال trône في ال trois portes، هاي لكم l'armoire تاعها، هذه راهي فيها 2 متر 40، 2 متر 40، والاخرى فيها 2 متر 50. هذه عندكم فيها les deux tables de nuit، هاو لكم le lit وهاي la coiffeuse. هكذا حبابنا، هذه كدير 13 800، راهي ب 11 800، 11 800. كامل الكمية خوتنا راهي مخصصة لكم متابعينا الاوفياء. عندكم هذه يا خوتنا ال sirène في la couleur noire، الملكه، عفوا الملكة في اللون الاسود. هاي l'armoire تاعها فيها 2 متر 52، زوج مترات و52 سنتيمتر. هام les deux tables de nuit تاعها و la coiffeuse ما نحكي لكمش، ب le fond marbre من الاعلى، noir mat بال doré. خوتنا هاد la chambre السعر تاعها شحال كان؟ كثاني كانت دي 17 800 ب le pack تاعها وكاع، حاليا شحال؟ ب 11 مليون برك، 11 مليون فقط. درناها لكم في ال solde اللي فات 11 800، دوك تديها بشحال؟ ب 11 مليون برك، ولا نقول لكم خوتي 10 800، تستاهلوا كل خير. هاي لكم خوتي la chambre à coucher modèle gold، عفوا trône في ال quatre portes، هذه trône quatre portes. انا في التصفيات سما دوك، انا في التصفيات غادرتنا la chambre à coucher modèle carbone، غادرتنا la chambre à coucher modèle caballo، الجوزه في ال trois portes تصودينا كامل خلاصو. رانا دركا خاوتنا رانا في التصفيات ومازال هذو لحد الان ناس تتصل، ناس البويره، ناس بومرداس، ناس بجايه، بزاف ناس يتصل بنا الله يبارك. نرجعوا للموضوع تاعنا اللي هو ال solde، ما تراطيوش خوتي. ها ليكم trône في ال quatre portes، deux portes ouvrantes، deux portes coulissantes، هذه فيها 2 متر 45. Les tables de nuit تاعها يشعلوا بال LED ثاني، la tête de lit capitonnée، même la coiffeuse خاوتنا تاعها تشعل بال LED، من تحت ثاني تشعل بال LED. خوتي السعر تاعها la chambre شحال كان؟ كان 16 800، كانت ب 16 800، حاليا شحال؟ بسومه هبال، بسومه هبال، ب 12 800 فقط، 12 مليون 800، واصله حتى لدارك، النقل والتركيب مجاني ل 48 ولاية. خوتي نواصلوا ال solde تاعنا، نواصلوا الميليسا ثاني 3 plus ثاني خلاصت. خوتي نواصلوا ال solde تاعنا. هاي لكم la chambre modèle رازان، ما بقاش من هذه او منها يا ربي زوج حبات خوتي، هي رازان 2، هذه رازان 2 كيما تشوفوا من تحت خاوتنا، هنا تشعل بال LED برك ماهوش شاعلينو. عندكم ثاني من الفوق لهنا ثاني تشعل بال LED، هنا ثاني بال LED، فيها 2 متر 50، 2 متر 53. هذه كانت 16 800، هاد la chambre كانت 16 800. هاي la coiffeuse تاعها، شوفوا الله يبارك la finition تاعها، خدمة ما شاء الله. فيها هذا le coffre الكبير تاع الماكياج، هذا اللي زاد فيها النص. خاوتي هذه دوكا في برومو شحال؟ في البرومو شحال خاوتنا؟ في البرومو راهي ب 12 ونص. عبدون l'affaire، عبدونا l'affaire تاع l'affaire. ارواحوا مرحبا بكم. الحمد لله يا ربي. قلنا ال solde دائما دائما حاضر في محل اثاث الثقة. هاي لكم خوتي هذه ب 12 ونص، واصله حتى لدارك، لا بغا كنت فيها من راسك. عندكم ثاني خوتي هذا الموديل، هذا الجوزه في ال quatre portes، الجوزه في ال quatre portes هذه ما بقاش منها بزاف، ثاني فيها quatre portes coulissantes. نوري لكم الداخل، l'intérieur تاع الداخل، شوفوا le bas تاعها multiples، حاجة très solide. وكامل les chambres راكم تشوفوا فيهم تصيبوا الفيديو تاعهم مفصل في وصف الفيديو، خاطر هكذا ما نقدرش انا نشرح لكم حاجة بحاجة وكاع الوقت ما يكفيناش. قلت لكم هذه شحال راهي؟ كانت 13 800، ليكم انتم خاوتنا ب 11 800، ب 11 800 برك. هذه هي، خلي الزوالي يستفاد، خلي الناس تربح. هاي لكم خوتي، عندكم ثاني هذه هي la coiffeuse تاعها، هاي la coiffeuse تاعها. انا ال trône وال sirène. ال sirène وال trône راهم يروحوا كاع، راهم partout. هاي لكم خوتي هذه فيها le coffre maquillage لهنا. الكربون ودعناها هذه الايام تاع نزيدو نودعوا السيران والطرون، وواحد يدخل جديد ان شاء الله خاوتنا، يومين جديد مع محل اثاث ثقه. نشكركم خاوتي على متابعه هذا الفيديو، ما تنساوش الاعجاب والنشر لاكبر تقدير. كما تشوف هكذا une chambre كيما هذه في ال noir، noir mat، الله يبارك. شحال درنا لها؟ شحال؟ 10 و800، تستاهلوا كل خير. الحبة التالية رانا هنا. نشكركم على متابعه هذا الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.